سلام بنات، ما تكونوا لاباس عليكم. اليوم كما شفتوا في العنوان اقترحت عليكم واحد النوع ديال الفيديو اللي جو بونس عمري ما درت في لاشين. مي بور لا ديرنيير فيديو فلوغ اللي درت في الخدمه يافي بريسك شي 5 ou 6 personnes سولوني في انستغرام. داير اللي ما متابعنيش راه يلقى الكونت ديالي في لابار دانفو تما. Vous pouvez me demander كاع لي زيد فيديو اللي بغيتو تشوفوهم في ماشين. يافي دي بيرسون كي مون دوموندي علاش لا ما تقترحيش علينا ان لوك بوك pour nous proposer de tenues هكا pour le travail. دونك قلت علاش لا ندير حاجه وزيره ونقترح عليكم فيو كو سي لا رونطري دي توني هكا سوا للخدمه سوا بور لا فاكولتي بالنسبه للبنات اللي باقيين كيقراو. دونك الا بان لكم شويه الكنابي مرون ورايا سي جوست باسكو فيه الحوايج غادي نوريكم. غادي نكون لابساهم اوسي. دونك غادي تشوفوا هادشي في لا فان د لا فيديو. غتشوفوا كاع لي توني ملبوسين ان ميم طون. دونك نتمنى تعجبكم هاد لا فيديو. ولا عندكم اقتراحات لدوطخ فيديو باغيين تشوفوهم خليوها لي في لي كومونتير. يلا نبداو لا فيديو. اول توني اقترحت عليكم هي هاد لا توني هادي اللي فيها parfois je porte غير لو بونطالون لو تيشيرت اي parfois كنلبس معاها لا فيست. غادي تشوفوا لي دو اوبسيون في لا فيديو. اول حاجه هي هاد لو بونطالون هذا اللي جاي بيض بحال هكا وفيه خطوطه في الكحل. هذا فريمون ديما فاش كنلبسو يا اون كوليغ او دو في الخدمه كيقولوا لي il est très joli ton pantalon منين شريتيه. هذا كنت شريته داك العام من بولاند بير. جو بونس با يكون باق ولكن يونا بلان في هذا لو ستيل هذا النيس بويض وفيه مخطوطه كحل في شي ان سو مومون ورخاصين بزاف. الا لقيت لي ليان جو في اسيي انني نلقى لي ليان ونخليهم لكم في لابار دانفو. شي ان صراحه كومونديت منه بزاف هذا الصيف و جو جامي ايتي ديسو. ابري انا كنقرا مزيان لي كومونتير قبل ما نكوموندي. دونك الا بغيتو نخلي لكم لو لين ديال البونطالون بحال هكا في هذا الستيل غادي نخليه لكم. سيروا شوفوا قراو لي زافي و ديسيديو واش تاخذوا ولا لا. بون انا هاد الشكل ديال لي بونطالون اشاك فوا كنلبسهم كيديروا لي دي كومونتير زوينين. و سورتو هذا كنلبسو مع هاد لو تيشيرت من زارا لي فريمون نوار تري سامبل. هذا كنت شريته في لي سولد بوغ 6 اورو شي حاجه بحال هكا. وفيه هاد لي بيرل هادو هكا. دونك فاش ما كنكونش لابسه معاه لا فيست كيعطي واحد لو ديتاي فريمون زوين. هاد لي تيشيرت تقدروا تلقاوهم ان بو بارتو. فو بوفي ميم ميتر شي تيشيرت هكا كحل يكون بازيك حتى هو غادي يجي زوين. اي بور parfois جي انفي ولا كيكون شويه البرد جو بورت هاد لا فيست هادي اللي كنت شريتها داك العام من H&M. دوزت ليا صراحه مزيان باقا دو تري بون كاليتي. كنلبسها sur pas mal de top كتجي زوينه. غنوريكم كيفاش كتجي في اللبسه. واخا راني مورياكم في الاخر ديال لا فيديو كيفاش يجيو كاع لي توني. مي فريمون كتجي زوينه. جو بونس كو جو لا غاردي جات زوينه. اي دوكو بور لي شوسور جو لي بورت مع هاد لي شوسور اللي كنت خديتهم مستقا ديفاغي في داك العام. كنت وريتهم لكم في واحد الفلوغ دوزو لي 2 ans انا كنلبس فيهم باقيين صحاح. كنت خديتهم صراحه بشي 35 اورو. لا دوزيام توني كو جو بروبوز هي هاد لا روب توت بلانش اللي جايه طويله بحال هكا توت سامبل حتى لتحت. لو سول ديتاي اللي فيها سي كو في لو دو ديالها كلها دونتيل كما كتشوفوا. هذه سي اون روب كو جي اشتي من الشركه اللي خدامه فيها. هذه سي اون مارك من لي مارك اللي كيديروا في لونتربريز. دونك انا صراحه خديتها رخيصه باسكو عندنا ان شوب سبيسيال امبلويي اللي كتقدر تلقى فيه مثلا هذه الافي اون فالور جو بونس ديال 119 اورو. دونك خديتها ب 11 اورو جو بونس ولا 10 اورو. فريمون زوينه بزاف. هادي باش نكاسي هاد لو كوتي تو بلون ديالها جو لا بورت افيك واحد لا سانتور اللي جايه دايره بحال هكذا. غادي تشوفوا الشكل ديال لا سانتور قصر في اللوك بوك. كتجي فريمون زوينه بزاف فاش كدير لها لي زاكسيسوار في هاد لا كولور هادي. ومع كنلبس دي سوندال بلا عاديين من نفس لا مارك كيديروا حتى الصنادل. دونك فوالا عاديين في البيج. لا دوزيام توني اللي خديت هي اللي اختاريت هي هاد لو توب. ديزولي مكملش باسكو ملي لبسو اخر مره صبنتو ما عاودتش حددتو. هاد لو توب هذا جاي من شي ان وهذا حتى هو نعرف فاش لبسو. يافي دو كوليغ كيديروا لي انا كنفاليدي اون توني ولا ان تروك ملي كنمشي للبيرو وكيقولوا لي كيديروا لي دي كومونتير. هذا ماشي دو كوليغ بلوتو 3 كوليغ داروا لي روما قالوا لي كو سي تري جولي كو صا في تري كلاس. هذا شريته بشي ما عرفتش شي 9 اورو من شي ان
فريمون زوين بزاف. غنخلي لكم ليه، سي با سبونسوريزي باغ شي ان باش نقول لكم. شريته من شي ان بشي 9 اورو شي حاجه بحال هكا. غنخلي لكم لو لين في لا باغ دانفو. انا صراحه كان جو بورت افيك سا دي سوتيف اللي ما فيهمش لي بروتيل كوم سا كيبقى داك المنظر زوين ديال الدونتيل هنايا بلا ما يبانو دوك الخطوطه كيجيو شويه مزوينينش. و هنايا كيتعقد وكنحشيه في السروال، ما كنخليش هابط باسكو السروال حتى هو فيه واحد ديكور زوين هنايا كيتسد. هذا حتى هو كنت شريته داك العام بولندبير، مي حتى هو غادي نخلي لكم واحد كيشبه ليه في ان لين من شي ان الا بغيتو تاخذوا بحالو. كيجي فريمون كلاس. انا جادور لي بونطالون ديال التوب. جينات جون بورت بلو صراحه قليل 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 قليل. فاش كنكون هكا باغا ندير شي كورس جيت في السوبر مارشي كنلبس ان جين. وهاد لا توني حتى هي كنلبسها مع لي صوندال اللي كنت وريتكم بور لا بروميير توني. لا توني الرابعه اللي نقترح عليكم هي هاد لا تري تري جولي روب اللي جايه طويله حتى لتحت من مونغو. هادي شريتها راه باقا في الكوليكسيون، تقدروا تلقاوها في لي ماغازان في لو سيت انترنت. زوينه بزاف فريمون. هنايا صراحه ديكولتي واسع، ولكن انا ديما كنشدو من هنايا بفنيته غايبه لكم في الفيديو، ولا بارفو كنلبس من تحتها ان ديباردور اللي تري كلاس فيها هاد لي ديتاي بحال هكا. لو جون موا جادور في الصيف عندي بزاف د لي روب في لو جون، صوف كو شويه كتبين الا واخا مدوبليه كتبين دونك كنلبس من تحتها دي سوفيتمون نود باش ما يبانوش. دونك فوالا وجايه من هنا كتحزم في الجنب بحال هكا. كنلبسها مع هاد الصنداله لي بلا حيتاش فيها دي فلور في البلو. هادي حتى هي جايه من روكسي من لا مارك اللي قلت لكم. واخر توني اللي نقترح عليكم حتى هي اونتيرمون جايه من شي ان. سيت فواسي نخلي لكم لي ليان لا بغيتو تاخذوها. سي هاد لو بلازر مع لو بونطالون ديالو اللي اسورتي كيجيو زوينين بزاف. هذا لونسومبل كامل داير ب 180 درهم 18 اورو، وفيه جوج ديال الاشكال. فيه هاد الشكل اللي بحال هكا، وفيه واحد الشكل بحال لو بونطالون غري اللي وريتكم بلا فيست ديالو. غادي نخلي لكم لو لين في لا بار دانفو سي فولي الي فوار. و خديت معاه هاد لو توب هذا حتى هو من شي ان. هذا خديته بشي 5 دولار ولا اورو اللي جاي من هنا فيه الدونتيل. انا جادور لي توب اللي فيهم هكا دونتيل صافي فيت في تري كلاس وفيمينا. وهاد من هنا عادي صوف كو هذا الحاجه اللي ما عجبتنيش فيه سي كو بيض كيبين اي حاجه لبسها تحتو كتبان. دونك شوي اوبليجي انا نلبس تحتو ديباردور واخا كيبان شويه من هنا، مي كنرد عليه لا فيست ما كيبقاش يبان باسكو ما كيعجبنيش يبانوا لي ما يعجبنيش يبان لي لو كور ديالي من تحتو. دونك فوالا هذا صراحه ما ننصحكمش به بزاف. مي انا خديته دونك جو لو بورت افيك هاد لونسومبل هذا. اي بور سيت توني ماشي بحال هاد تشوفوا تصاور جينيرالمون جو لابورت مع هاد لي طالون هادو اللي خديت من شي ان. سوف كو هادو صراحه خاصهم يكون انا بعدا شخصيا خاصني تكون عندي الكانه ندير نلبس دي طالون باسكو هادو صراحه عاليين بالنسبه ليا. بيتيتر كو دي في جيهم عاديين بالنسبه ليا عاليين وكيعذبوني شي شويه. دونك كون جو لا فلام ما كنلبسهمش تو سامبلومون جو مي دي صوندال عاديين. سيتي لو كا داك النهار في الخدمه دونك لبست هادوك الصندال العاديه. مي سينون هاد السباد هذا صافي ترو كلاس. كاين في لو روج كاين في لو نوار جو بونس اوسي في شي ان. انا خديته في البيض باسكو عندي با مال دو توني اللي غيمشي معاهم هذا. و فريمون il complète la tenue après c'est très classe. دونك انا نخليكم تشوفوا لي فوتو غنقول لكم تهلاو في راسكم بزاف. نتمنى تخليو لي بزاف ديال لي جيم وباش تشجعوني ندير دوطخ فيديو، وغنقول لكم تهلاو في راسكم بزاف. نتلاقاو في الفيديو الجايه. باي باي. وما تنساوش خليو لي شناهي لا توني اللي عجبتكم كثر في